كاين ال crochet نديرو يقدر يجي. ها؟ يقدرش. ما يقدرش، شوف كتافه. ضبط كتافه ضبط. كنا هبطوا ال crochet على الجهة هذيك تاع ورا الكتان هذاك. ايه كاين كتان. ايه في الجهة هذيك voilà. ما كانش ال vide على بالك. ال vide كاع ما كانش. يا جماعة قابل الشوبر. هبط على وجهك هكذاك هبط. ها كتان قشابي تقول لابس قشب. لا خليه كيما تشوف la position تاعو باه تلقاو une solution برك هذيك هي وحده. يا جماعة جملوا الحديد وندوك. voilà. شوف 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 عاودوا ال crochet في الكتان اللي راه شادته. ما تقدرش، لازم نشوفوا ال vide وين راه كاين ال vide بزاف يقدر يهبط ال crochet. في l'arrière. في l'arrière. عليه الصداع بزاف على بالك. هاو ال vide، هاو ال vide. شفتوا مش هنا parce que عنده واقيلا دير شغل هاو قشو هنا. شفت؟ voilà هذيك. شفت هنا. voilà. ها بلاصة هذه بعد. الشبيه، الشبيه هذه. côté تاع الدراع ولا الاخر، côté تاع الدراع ولا الاخر اللي راه هاو. voilà يقدر يطلع. ديروا كروشي، يقدر ديروا يطرطق كروشي. له ذراعو، يقدر يطرطق له ذراعو. لا لا في القشابيه. فيه justement عندي كاين تاع la lame هذيك بصح يا ودي ما يهبطش لتحت وين يكروشي هو. ما عندناش وين في يكروشي. النات. الكروشي ما كاينش. هي الكروشي، نهضر على الكروشي. هاي كاينه حاجة. شوف عندنا المعمورة هنايا راه شوف المعمورة، شوف نخدموا لها كروشي شغل barre six. كاش barre six. ما ها نذير ال crochet اللي عندنا ليه. نعطي له ال crochet. عيط تهضر معاه، عيط. Parce que ما كاينش ال vide يا جماعة. ما كاينش ال vide انا صباح. هو اللي جا. نذير. هضر معاه، هضر. نذير هذه خي هكذا.